عم، السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ عم، تعرفون انتم حمزة سقط حمامات ذنيچه كلها رجعهن ونباع ذنيچه وجاب ذنه غيرهن جدا. ذنه ما صار حتى 7 ايام، 8 ايام جاب. النسيج كله يعرفه، ويا يقول حمزة النسيج كله فكاك، ماكو لا صاحب لا صديق لا اخو. كله قوم وفكاك. كله قوم فكاك. وهذا هو يسمعكم، صاحبه وصديقي على عيني وراسي، بس بالسطح لا اعرفه ولا يعرفني. النسيج كله خرطوش، يقول هتلر، يقول هتلر. روح من هناك صور هذا يا عمي. كلها كلها، يقول لا صاحب ولا صديق، كلها فكاك. وهاي الجدد مالاته ما صار حتى 8 ايام، 10 ايام من جاب. هاي لعيونكم. اركب تم ضال.